عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى تكونوا كلكم بخير وعلى خير ان شاء الله. اذا البنات كيف ما وعدتكم دائما القاعده ثم التطبيق على الباترون ثم التطبيق على التو. اذا اليوم ان شاء الله غادي نطبقوا الدرس السابق على التو بمعلومات باش نكملوا باش يعني المعلومات اللي كانت عندكم اليوم غادي تزيد ترسخ في الذهن ديالكم. اذا باش تعرفوا بان راه التطبيق على التو من اهم المعلومات اللي كتكمل لكم الدرس. اذا كنطلب منكم دائما الاخوات الله يجازيكم بخير، اي درس استوعبتوه تبعتوه طبقتوه الا وخاصكم تطبقوه على التو. حتى وحده ما تقول انا ما تعلمتش ولا انا ما فهمتش الا ما كانش طبقت على التو. كوني اكيده حبيبتي الا طبقتي على التو كتعرفي الخطا من الصحيح، ولا طبقتي على التو كتزيدي تفهمي اكثر. كما كنقول لكم الاخوات، الرقم ديالي اللي دائما راه كاين في الصفحه ديالي كاين في اليوتيوب، حاولوا انكم تواصلوا معايا باش تحطوا لي التطبيق. الاخوات اللي كيطبقوا على التو او الاخوات اللي كيطبقوا على الباترون حاولوا تحطوا لي الدرس باش نصحح لكم، خصوصا الاخوات المبتدئات اللي اول مره غادي تراسيو فوق التو. كنحاولوا انكم تتراسيو وتوريوني، وقبل ما تقطعوا بالمقص حاولوا انني نصحح لكم عاد تقطعوا. اذا كنتمنى لكم كل توفيق وكنشكركم على كل تعاليقكم، وخصوصا على البارطاج اللي كتبارطاجيو رابط القناه. تحيه كبيره لكم الاخوات كل وحده بالاسم ديالها، وحتى الاخوان اللي كيتبعونا شكرا لكم جزيلا. وندوزوا للتطبيق. اذا البنات عندي تكشيطه اولا لبسه دو بياس ديال مريم. اذا مريم اليوم عندي الميطراج ديالها اللي هو هذا، عفوا عندي المقاسات ديالها اللي هما هادو. كذلك عندي ثوب جوهره، هذا ثوب جوهره اللي هو راه قليل في العرض. انتبهوا معايا، شوفوا شحال فيه، يعني فيه 55 بمعنى فيه متر و10 في العرض. متر و10 في العرض، يعني غنحاول انني نخرج منه التكشيطه. لكن الاخوات متر و10 لازم يكون عندي المتراج زايد شويه، بمعنى هنا عندي متر و10 ما يمكنليش نخدم لها ب3 متر، ولكن خاصني نخدم لها على الاقل ب4 متر. اذا هنا عندها 4 متر. علاش؟ لان عندها مقاسات شويه اعراضي، لان هي تبارك الله ما شاء الله عليها الله يحفظها عامره. اذا هنا خاصني المتراج ديالها يكون 4 متر. اذا من تنيت التكشيطه على 2، من تنيتها على 2 عطاتني 55. اذا هنا البنات راه ما يمكنليش نبدا الكتاف من هنا، لا يمكن انني نبدا الكتاف من هنا، ولكن غنبدا الكتاف من الوسط. بمعنى غادي ناخذ الطول ديالي من تحت لهنا وغادي ناخذ الكتاف ديالي. اذا هي عندها في الطول متر وستين، متر وستين تكشيطه بقات فيها متر وستين. اذا هاهي متر وخمسين، غادي نزيد عليها هنا، غادي نزيد على الاقل غنزيد 64. علاش؟ 4 سنتيم غادي تمشي لي في لاكوتور، في السورجي، في الخياطه ديالي. المهم ها هي متر و64. اذا من هنا البنات غادي نبدا الكتاف ديالي. انتبهوا معايا، يعني من هنا غادي نبدا الكتاف ديالي. اذا الكتاف 42 هي 21 زائد 1 هي 22. لكن الاخوات انتبهوا معايا قبل ما نبدا، انا حاولت انني نحط الخط على الخط. شفتوا جوهره لان فيها هاد الخطوط هادو، راني حطيت الخط على الخط، وهذا الخط الاخر اللي هنايا راه جا مقسوم على النصف. واضح؟ اذا شوفوا معايا، ها هو الخط على الخط باش ما يكونش عندي ديكالاج. اذا ربوع الصدر عندها هنا غادي ننزل ليها بالتركيز، غادي ندير ليها 26. عندها ربوع الصدر 33، اذا عندي انا هنا 34. واضح؟ اذا ها هي 34. عندي غادي ننزل ب 16، انا كنتبع معكم الخطوات. غادي ننزل ب 16 وعندي الحوض 35، بمعنى هنا غادي ندير لها 36. واضح؟ 36. اذا عفوا غادي نهبط ب 16 باش ندير ربع الحزام. عفوا عندها 29 غادي ندير ليها هنا 30.
عفوا هنا عندها 30 فوالا ها 30 غادي نهبط ب20 نهبط ب20 وغادي ندير ليها 36 عندها 35 اذا 36 اذا البنات انتبهوا معايا هنا عندي ربع الصدر هنا عندي ربع الحزام وهنا عندي ربع الحوض واضح اذا ربع الصدر ربع الحزام الحوض الجلال عندي الاختيار الجلال عندي الاختيار بغيت ناخذ الجلال ديالي كاملين ممكن بغيت نديرهم ناقصين ممكن اذا هنا عندها 55 في العرض بغيت الجلال ديالي فيهم 55 ناخذهم بغيت قل ناخذهم اذا هنا غادي ناخذ 8 سنتيم ديال الرقبه وغادي نطراسي فوالا نمشي واضح البنات اذا هنا انا تراسيت لكم اذا بالنسبه لا داعي باش ندير الادوات والمثلثات يعني نتوما الاخوات راكم تبارك الله ما شاء الله عليكم حنا وصلنا للتكشيطه حتى تمكننا من لاطراس ديالنا من القاعده اذا الاخوات اللي مازال ما شافوش القاعده يحاولوا انهم يدخلوا للقناه ويتبعوا القاعده ديالنا اذا واضح تابعوا معايا باش نطبق لكم باش تبان لكم الفرق اذا هذا الخلف ديالي الان غادي نحيد الخلف وغادي نطلع باش ناخذ الامام ديالي هنا فين كنسميو الداخل في الخارج بهذه الطريقه هذه هي اللي كتسمعوا بها الداخل في الخارج ولكن بالطريقه المعاكسه ماشي الطريقه العاديه كاين الداخل في الخارج بالطريقه المتقابله وكاين الداخل في الخارج بالطريقه المعاكسه حتى هذه كنسميوها الطريقه المعاكسه اذا هنا فوالا اذا كل شيء الخطوطه مقادين هنا غادي نخلي 1 سنتيم انتبهوا معايا نخلي 1 سنتيم وغادي نطراسي غادي نحط الخلف ديالي حنا هنا بالنسبه لمريم ما يمكنليش ندير ليها لاطغين لان جوهره كتبقى دائما همويه وكتبقى بلديه ما بغيناش نديروا ليها لاطغين اذا غادي نقطع الامام ونوريكم الكول هنا البنات وصلنا لواحد القصه اللي طبقناها في الباطرون غادي نطبقوها هنا ولكن الاخوات هنا غادي نعطيكم 3 المعلومات 3 ديال المعلومات المعلومه الاولى وهي انتبهوا معايا هنا هانتوما قطعت حتى الكتاف لاحظتوا هاني قطعت الكتاف ديالي قطعت التركيز قطعت كلشي اذا هنا غادي نعلم النقطه تاع 8 اللي هي هذه واضح اذا هنا غادي نطبقوا الباترون ديالنا نورمالمون حنا طبقناه في الباترون ولكن خصني انا نورمالمون شنو خصني ندير نهز الباترون نفصل عليه لكن الاخوات بالنسبه لكم نتوما حيت هذا كان متراج وهذاك مقاس وهذا مقاس اذا انا غادي نعاود نطبقها لكم اذا انتبهوا معايا شوفوا كيفاش غادي ندير غادي نحط البيستولي بهذه الطريقه يعني البيستولي من الداخل وغادي ندير الكول غادي محلول لان هاد التكشيطه هذه غادي ديرها مفتوحه والتحتاني غادي دير ليه طريزات خفاف واضح اذا شفتوا القصه انتبهوا معايا هذه المعلومه الاولى اللي هي القصه ديالك شوف نبقى غادا حتى نخرج 0 بوان شوفوا هانتوما خرجت 0 بوان شوفوا معايا غنقرب لكم الكاميرا شوف يعني خرجت حتى ولا شوفوا شعره واضح انتبهتوا انتم يعني ولا شعره هنا البنات هذا هو الكول ديالي لاحظتوا ثاني حاجه البنات غادي نشد التركيز ديالي اللي هو هذا غناخذ التركيز ديالي وغادي نقسمو على 3 وهذه المعلومه راني كنت حطيتها لكم غادي نقسمو على 3 يعني هنا عندي الثلث الاول وهنا الثلث الثاني وهنا الثلث الثالث ولكن هنا غادي نقرب لكم الكاميرا باش تشوفوا مزيان اشنو غادي ندير
واضح. اذا واضح. شوفوا معايا، غادي نحاول انني غادي ننقص من هاد الثلث، غنقص على الاقل 1 سنتيم، ماشي على الاقل، على الاكثر 1 سنتيم، ما نفوتش 1 سنتيم. هنا غادي ناخذ 0 بوان. شوفوا هنا غادي نبدا ندخل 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 ندخل، وغادا نبقى غادا وكنقص حتى نخرج للزيرو بوان. واضح؟ شوفوا معايا شنو نقصت. شوفوا يعني نقصت من هذا الثلث هذا، نقصت منه على الاقل هنا 0.5 يعني 1 سنتيم، عفوا، بمعنى نقص من 0.1 مليمتر حتى ل 5 مليمتر، ما نفوتهاش. هنا لا جيت نحسب بالسنتيم غنلقى راسي ما فايتاش 1 سنتيم. شفتوا؟ ها هو 1 سنتيم ما فايتاش، ها هو 1 سنتيم، بمعنى ما نفوتش 1 سنتيم. كنقصها من هذا الثلث الدخلاني، الثلث الوسطاني. واضح؟ اذا وريتكم الطريقه ديال الحل، وريتكم هذا الثلث. الان غادي ناخذ الخلف ديالي، الخلف ديالي البنات ها هو اللي هو هذا. وغادي نوريكم واحد المعلومه، ولو انني ما غاديش نستعملها بزاف، ولكن غنديرها، ما غاديش نقطعها بالمقص عفوا، ولكن غادي نوريها لكم لان كتجي في التكشيطه زوينه. اذا البنات هنا شحال من تكشيطه تلبسوها كنتحزموا عليها، وكيبقى الخلف ديالنا، الوسط ديال الخلف في الحزام كيبقى مكمش مكشكش. اذا هنا غادي ننزل من الصدر لهنا على الاقل ب6 سنتيم، ونحاول نخرج 0 بوان ونقص هنا على الاقل. هانتوما نقص بحال هكا. واضح؟ شوف نقصت هو من هنا لهنا، ولكن انا ما غنستعملهاش المريم، لان مريم عندها شويه الكرش عامره، يعني سي با لا بين. ولكن كاين الاخوات اللي ولو كياخذوا المقاسات كيبقى الخلف دائما عامر ومكمش. اذا في هذه الحاله كنقص، عندي الحق نقص حتى ل 2 سنتيم. هنا في الخلف ديالي عندي الحق نقص حتى ل 2 سنتيم. واضح؟ اذا البنات هادو 3 معلومات مهمين جدا. اذا البنات السؤال اللي كيتراسخ في الذهن ديالكم، واش كاين الفرق ما بين الفوق والتحت؟ اذا هنا غادي نقول لكم لا فرق بين الفوق والتحت في الطول ولا في العرض، الا في عرض جلال اللي ممكن اننا نقصوا واحد على الثاني، وهذه المعلومه هي اللي غنقول لكم دابا. اذا انتبهوا معايا. بالنسبه لمريم القفطان التحتاني بغاتو بلا كمان، يعني سون مونش. واضح؟ اذا شوفوا معايا، حطيت الخلف بنفس الطريقه، ها هو فين وصل لي، ياك هنا فين وصل لي. لكن من جيت نحط الامام لقيت الاختلاف كاين في الطول، ما كفانيش. شفتوا؟ ما كفانيش في الطول. اذا هنا شوفوا معايا، هنا راه مازال نازل واحد شويه، لان لا جيت ندير هكا شوفوا الاختلاف في الطول. اذا هنا شنو غادي ندير البنات؟ هنا خصني نطلع هذا الامام حتى يتقاد مع التحت. شوفوا معايا، ها هو تقاد مع التحتاني. اذا هنا ها هو تقاد مع التحتاني، ولكن انتبهوا معايا هنا شنو صرالي. انتبهوا، شوفوا هنا الامام فين تخلي في الجزء الثاني، ولكن بعيد على الحوض. ها هو الحوض ديالي. اذا الاخوات هنا شنو غادي ندير؟ غادي نقص شويه من الايفازي ديال التكشيطه ديالي، ولكن خصني نحتفظ على الحوض. انتبهوا معايا، غادي نقص ولكن ماشي في الفوقاني، غادي نقص غير في التحتاني. واضح؟ غادي نقص غير في التحتاني اللي هو هذا، غادي نقص هاد الشويه على الاقل 1 سنتيم. غنقصها كي غنقصها هنا باش حتى هذا يجي مقاد ليا. واضح؟ اذا هنا هذا سر اخر، معلومه اخرى. هذا هو الاختلاف اللي ممكن يكون ما بين الفوق والتحت. ممكن انني نقص من عرض الايفازي ولكن من تحت الحوض. خليو الحوض في بلاصتو، يعني الحوض ها هو واخد مقاسه، ولكن هذا العرض اللي غير زايد هنا ممكن انني نقص منه باش نوازن ما بين الامام والخلف. كذلك الاخوات معلومه اخرى اللي غادي نزيدها لكم هنا، وهي من بغي نفصل التركيز. مادام التحتاني سون مونش، اذا ما غاديش ندير التركيز ديالي قد هذا، غادي نديرو اقل منه، بمعنى غادي نقص منه 2 سنتيم حتى ل 3 سنتيم.
واضح؟ شوفوا التركيز هذا هنا وهذا هنا. غادي نقرب لكم هنا باش تشوفوا هذا قريب لكم شويه. شوفوا معايا التركيز غادي نجيبو بهذه الطريقه، انتبهوا. شفتوا هذا هو التركيز ديالي. غنجيبو من هنا وغادي نطراسي، ما غاديش ناخذ على هذا لان هذا سون مونش. اذا البنات كنتمنى انكم تكونوا فهمتوا الدرس، لان هادو معلومات مهمين جدا. كيبقى المقاس في الطول وفي العرض نفس المقاس، الاختلاف اللي كاين هو الا ما كفانيش، لان عندها غير 2 متر، التحتاني فيه 2 متر، ولكن باش نريكوبيري ما بيناتهم قاديت حاولت انني نقص شويه من هنا من الايفازي ديال هاد التقشيطه هذه باش يجيني مقاد مع الفوق. اذا البنات كنتمنى هاد المعلومات، وما تنساوش الحاجه اللي صومونش التركيز ديالها كيكون صغير. اي لبسه درتها بلا كمام التركيز ديالها كيكون ناقص على الفوق يبقى، حيت لانه عنده لي مونش لتحت، حيت ما عندوش لي مونش ضروري انني نقص من دوره التركيز. تحيه كبيره لكم الاخوات وشكرا لتتبعكم.